السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ الدراري شجعونا ب abonner، اللي تفرج في الفيديو يدير abonner وشجعونا الخوت. اموركم مزيانه. المهم انا فقت، انا الاولى فقت قبيله، صليت الفجر وبقيت. المهم طالعين فوق، ان شاء الله غتشوفوا معانا. سمع دوغو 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 كيعيط عليك. بقاكم بصحة جيده، كلشي يكون بخير. دوغو. دوغو، شوف بنادم فين ساكن ومربي كلب. ماشي زعما تنعيبو الناس، ولكن القضية ما عندك فين تكا نتايا، زيد الكلب حتى هو كارثة صاحبي. دوغو كيشوف شي حد سي بريك عسي عسي. حتى ذلك بريك حتى. باقي مخنز الدنيا. طلعنا على الدوغو دوغو، باقا الدنيا. دابا غادي كلشي هادشي غنفروطيه ليه ان شاء الله، غنقيه ليه. دوغو دوغو، ولا عارف السمية ديالو دوغو. واسدي دوغو راه شنو غادي ياكلك. دوغو. المهم خوتي درناه هنا في السطح صح. المهم راه غادي يدير ليه الوريقه ديالو، غيقاد ليه المسائل ديالو، ومازال ان شاء الله غنشوفوا ليه شي بريريكه ان شاء الله، اما غنديروها ليه هنا في السطح ولا. المهم مصطفى راه بدا مع ال dressage، راه كيدريسي فيه. المهم اللي غيفيق مصطفى وداكشي راه غنشوفوا واش غيقول حتى هو ليكم. دوكو خوتي راه يوميا كيعاومو مصطفى، يوميا كيغسل ليه وينقي ليه. دابا ملي غيفيق مصطفى راه غيغسل ليه وينقي ليه، وغنصايبو ليه بلاصتو ثاني. وضروري من الروينه، ضروري. حنا جينا عند السلطان. كنتفكر واحد المرة جبت واحد الكلب، جابوا لي واحد الدري صاحبي، لقاه مول الطرف الزنقة، وجابوا لي واحد ال berger. طلعت للسطح وثلاث ايام ما تنعش في الدار، جرى عليا الوالد، مبقيتش ندخل للدار 3 ايام. شنو الخرا ديالهم خانز وريحتهم خانزه وفيهم تكرفيس، تيبات تيغوت ما يخليكش تنعس. سلطان. المهم خوتي نتوما غتشوفوا الوليد ديالو قداش ولا تبارك الله. دابا شي فيلا نعم تكون كبيرة ولا شي فيرما يجري فيها تيشبع، او 2 متر وتيبقى مقرد هكا، راه تيجهل الكلب، تيجهل، تيمرض نفسانيا. شوف غتشوفوا الوليد ديالو قداش ولا. ها هو الوليد ديالو تبارك الله، ها الوليد ديالو بحالو كيشبه السلطان تبارك الله، كيشبه السلطان. المهم بخصوص السمية، عندنا جوج سميات، عندنا برانس وعندنا سلطان. واحد السيد هو قال لك سموه سلطان، واحد السيد قال لك سميوه برانس. انا سحبني سلطان في الاول، واش شي ولدها ولا شي حاجة، سحبني انا كلب هو اللي سميتو سلطان. المهم غنسميو حنا برانس وغنسميو سلطان. دابا هاد الوليد الاول غنسميه برانس حيت باقي سلطان. لا داك دوغو هذاك. الوليد نتاع الثاني ان شاء الله اللي غادي، المهم ضروري غناخذ منه شي وليدات غنسميه سلطان باش كشي شطيح. الله الله الله. السلام عليكم les amis، كنتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. بديت صاحبته قال لك الا جبتي الاسم ديالهم قالت بشري لها حول. كنت دابا قالت عليه امو، قال لي جيب لي وليدي شي باكية تيز ولا شي لعيبة، بيقول لها ما عنديش. ما تفرج. اليوم معنا الضيف الجديد حتى هو بغى يدير test للصديقه ديالو. السلام عليكم، شنو الاسم ديالك؟ عصام. عصام، وهي شنو سميتها؟ سميتها سلمى. سلمى، شحال انت ويا اخو عصام؟ شي عام اخو، خدامه في واحد الشركة. الصديقة ديالك؟ الصديقة ديالي. الشركة؟ عطا شي عام وانا وياها وناوي الحلال وناوي نجيب لها شي حوليه ويتيمه. oui. دابا هي يتيمة؟ يتيمة. ويعني تشد مع الطريق ان شاء الله باذن الله، ضروري. انت باغي تجيب لها حولي؟ حولي. الا جابت الاسم ديالك. دابا الا جابت السمية ديالك شري لها حولي. وندير لك شي شطيحه. الله الله الله، تبارك الله عليك اخويا عيسى. deuxième وما دارت هادي، deuxième وما تدير هادي. ملي تجيب كاع السميات تقول لك دخل القرعة، دير القرعة مع هذوك وشاو فين شحال بتجيك القرعة ولا ما تجيك. تجيب غير سميتو صحيحه باش الى. ما خليتيني ما نقول. الا جبت الاسم ان شاء الله راه. دابا الا جابت الاسم ما دير شي شطيح. اه، وحولي ان شاء الله فوقها. كتضرب نيتك، كتشري لها حولي. اه. تبارك الله الا ما عليك. جابش راه نقدر لا وحده. الله الله يسر. غتجيبها دابا حدايا. انا ناخذ. قيد لي النمرة ديالك. A few moments later. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. سلمى هذيك؟ آه. كي دايرة اختي سلمى؟ لاباس عليك؟ نهارك مبروك. الله يبارك فيك، علينا وعليك اخويا. مبروك العواشر. هادشي باش صعيب، ولكن انت مشروط في شي وحده كارثة صافي. شي واحد دابا يسمع صوتها اش كيقول لك، ولا تيتيرا تعوج، ها انت شو. تعيدي وتعاودي باش منيتي انت ومالين الدار. علينا وعليك، شكرا خويا. اختي سلمى، بغيت نقول لك راكي معنا في واحد البرنامج، هذا البرنامج الاسم ديالو في الحلال بغيتك، راكي ربحتي معنا واحد الجائزه. Alors انا نكمل لك، كنتلاقاو الناس والشباب يناوي المعقول، وتلاقينا مع واحد السيد في الطريق دار معنا واحد المسابقه، يعني هذه المسابقة ربح معنا جوج حواله بمناسبة العيد الاضحى، عرفتيه؟ هو اللي عطاني النمرة ديالك وعاودنا عليك بلا تيبغيك وتيحماق عليك وناوي معاك الحلال ان شاء الله. وحنا كنبغيو الناس نعاونوهم في هاد اللي كيبغيو الحلال كنعاونوهم، تنديروا معاهم الخير. سمعتيني؟ رفعي صوتك لا كان oui. ممكن. سمعتك. سمعتك اه. وهاد السيد عرفتيه ولا تبغي تعرفيه؟ يمكن عرفتو. انت عندك شي واحد في حياتك؟ يمكن. اه. واخا، خليك معايا واحد الدقيقه. واخا. الله يكبر بك خويا عصام. خويا البطل. خويا اش نقول؟ قالت لي يمكن عرفتو، يعني كاين، فهمتي، كاين شي حاجة اخرى يمكن. لك. انت متاكد غتجيب السمية ديالك؟ 100%. وتشري لها حولي؟ اه. حولي كبير ولا؟ آه. ياك؟ ان شاء الله. مرحبا، ان شاء الله يكون الخير. الو اختي سلمى. الو. هو بغى يدوي معاك، فهمتيني؟ ولكن قالنا بغى يسمع الاسم عند البنت اللي تيبغي، فهمتيني؟ عطيني السمية ديالو باش ان شاء الله نقدموا لكم هاد الهدايات وهاد جوج حواله ان شاء الله، باش دي انت حولي ديالك وهو يدي الحولي ديالو. هشام. يا الغدار بدا. اه. من شتي. هشام، شحال انت ولد هشام؟ ايه شهر دابا. يعني ما عمركم ديروا الثقه، راه الثقة ما كاينش، او باش الا كاع هو حولي قال لكم شي الصدمة كيجي. شي قلت لك اخو، قلت لك راه ما تيصدقوش كاملين. أنا راه قلت كنت عارف انا من الاول هاد اللقطة هادي، من الاول باين داكشي، فهمتي؟ نتحس بها انايا احساس. ما عمركم ديروا الثقة صعيب. قلت لك راه كاملين سلعه وحده، ما تيصدق فيهم حتى شي واحد، واخا تتبغي ناويهم من الحلال تصدق فيهم حتى شي واحد. تبارك الله عليك وبرافو عليك. انا نخليك. بلاش اخويا، عرفتي شنو؟ صافي بلاش اخويا. هضر معاه، هضر معاه. ما قادش نهضر، راني تنصدق دايري شي كارثة اخويا، الله يرحمك. شوف شوف خويا عصام. بلاش اخويا. انا كاع قطعت عليها، قول لي كنتي كتهلا فيها؟ كنت اخويا، ما عرفت شنو تندير عليها اخويا، ربي اللي عاد، اقسم بالله ما عرفت تنعطيها وما عرفت شنو تندير، ربي اللي عاد، تنعطيها من جيبي مصروف، شنو خصك نصيفط لها وهاكي. كنتي كتخدم وتعطي اي حاجه؟ ويتيمه كدا وانا اللي عندها. يعني الا كانت يتيمة راه ضروري غتهلا فيها. ضروري اخو. انا اللي عندي. ضروري. كيفاش دابا هي دابا انت شحال قلتي انت وياها؟ عام اخو. عام. ربحتي كلشي في ال zéro. سبحان الله العظيم. شوف، هضر معاها وعطيها علاش تقلب وقول لها، فهمتيني؟ كما تيقولوا وريها الرجال كيفاش تمشي تسبق باش ما تمشيش هضرتك في الخاوي. يا عين اخويا، يا عين اخويا، الو الو سلمى. oui. وماشي حشومه عليك، ما تتساهلوش، والله ما تستاهلوا بالله. اللي تينوي معاكم للحلال كاع ما تتبغيوش تمشيو معاه بالنية. دابا بزديتيني شنو درتي فيا، وحشومه عليك. كنت ناوي نجي لداركم وجايب الحولي وما عرف شنو داير على قبلك وما عرف شنو كنت نعطيك، وربي اللي عارف، وانت راكي عارفه بلا ما نقول. المهم انت بلا صافي. ألو؟ اخويا الله يرحم لك الوالدين. الو. اختي سلمى. oui. دابا انت يتيمة ياك؟ اجي اجي اخويا، هو دابا تيتعاون معاك وكان ناوي معاك الحلال. عرفتي قبل ما نصوني عليك كنجيب لك حاجه اخرى. ولا عجبكم الفيديو ديروا j'aime الخوت، تشجعونا. شكرا لكم.